يا محمد، صلي على محمد، اسمع لي، صلي على محمد. العيد هذا خلي نهدر، خلي نكمل هذا بالك دقيقة. صلي على محمد. العيد هذا وشي؟ العيد هذا سنة يا اخي، سنة. خلي نكمل لك الهضرة برك. ربي سبحانه الحج قال لك من استطاع اليه سبيلا. خلي نهضر معاك. الصوم تكون مريض مسافر عطاك ربي الاجازة. العيد هذا ما نعيدش normal، كي نكونوا رجاله ما تعيدوش، ما كان هذا شيء ما تعيدش. ومن بعد ما نعيدش، خليه يقعد يبعبع، خليه يقعد يبعبع، ما نعيدش. قلت انت كي شغل. لا لا، والحج ونحاوه. انا ما نروحش الحج، عندي دراهم وما نروحش الحج. فهمت؟ انا كل ما يعيدش الشعب ما نعيدش، فهمت؟ يا خليني نهضر معاك، والله كون جيت موظف والله ما نعيد. سامحني دقيقة، سامحني، انا عندي رزق. ما عندكش ما تعيدش. انت مش مواطن. لا ما عندكش ما تعيدش. انت مش مواطن. 65 جا السيد قلبها قال لك اها، قلت له ودي ب 62. غلط. لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا غالية خويا، ما نكذبش عليك. والله.